أسوأ فيضانات تدمر ألمانيا وإيطاليا، وعواصف تبتلع مدنا بأكملها في الصين. كما لم تسلم الدول العربية من تغيرات المناخ القاسية. فهل اقتربنا من النهاية؟ وما دور التلاعب في المناخ فيما تشهده دول العالم اليوم من كوارث مناخية؟ كل هذا وأكثر سنعرفه من خلال متابعة هذا الفيديو، فتابعونا حتى النهاية. مرحبا بالجميع. تعيش دول العالم الغربي وكذلك الدول العربية أشكالا من الكوارث المناخية هي الأصعب على الإطلاق. ففي مشهد يفوق أفلام الرعب والخيال العلمي، ابتلع جدار رملي عملاق يرتفع 300 قدم في السماء مدينة صينية تراثية سياحية، حيث بث أحد سكان مدينة دونهوانغ الصينية مقطع فيديو مرعب للكارثة على مواقع التواصل الاجتماعي تويتر، والذي يظهر معالم المدينة وهي تختفي بالكامل بعد أن ابتلعها وغطاها جدار من الرمال يزيد ارتفاعه عن 300 قدم في عاصفة هوجاء انطلقت من صحراء جوبي القريبة. كما تتعرض ألمانيا لأسوأ فيضانات منذ حوالي قرن من الزمان، والتي تسمى بفيضانات القرن أو فيضانات الموت، والتي تسببت فيها عاصفة بيرند، والتي وصفت بأنها الأسوأ منذ 60 عاما على الأقل. وقالت المستشارة أنجيلا ميركل أنها لا تجد العبارات المناسبة في اللغة الألمانية لوصف ما حدث من قوة هائلة لمياه الفيضانات، وما خلفته من حصيلة ضحايا بشرية ومن دمار في المباني والبنى التحتية. وقد خلفت تلك الفيضانات في ألمانيا خسائر بشرية ومادية فادحة، حيث أن أعداد القتلى 170 شخصا والمفقودين بالمئات حتى الآن. وفقد الآلاف منازلهم، ودمرت عشرات البلدات بأكملها، وتضررت مئات المنشآت الاقتصادية، ودمرت مئات الجسور والطرقات، وخربت الفيضانات أكثر من 600 كيلومترا من شبكة السكك الحديدية و20 محطة قطارات، وتعطلت شبكات الكهرباء والاتصالات بشكل كامل في حوالي 130 مركز اتصالات وبريد. كما ضربت الفيضانات العارمة شمال وجنوب إيطاليا، وأعلنت السلطات الإنذار الأحمر. ففي إقليم ساوث تيرول شمال إيطاليا سجل خبراء الأرصاد الجوية هطول أمطار غزيرة في الساعات 24 الماضية، طبقا لبيانات صادرة عن مكتب الأرصاد الجوية. كما تسببت العواصف الرعدية في عزل قرية يقطنها نحو 50 شخصا شمال إيطاليا، وأدى انهيار أرضي في برينو على الشاطئ الغربي لبحيرة كومو إلى إغلاق الطريق السريع وعزل سكان القرية وفقا لما قالته فرقة الإطفاء. وأنقذت خدمات الطوارئ امرأة مسنة كانت قد علقت داخل منزلها، كما تم إخلاء منزلين. وتحدثت سلطات الحماية المدنية عن عواصف شديدة وتحديدا فوق لومبارديا. كما ذكرت وكالة أنباء أنسا الإيطالية أن أجزاء أخرى من الشاطئ الغربي لبحيرة كومو تضررت أيضا من الأمطار الغزيرة. وقد قال عمدة لندن صديق خان أن الفيضانات الأخيرة التي شهدتها العاصمة خلال الشهر الماضي كشفت أن حقائق تغير المناخ لم تعد مشكلة بعيدة، ولكنها مشكلة تصل بشكل متزايد إلى أبواب المنازل. وأضاف خان في عمود كتبه بصحيفة الجارديان البريطانية أنه على مدار الأسابيع القليلة الماضية غمرت مياه الفيضانات المنازل والشركات ومحطات المترو، وبينما كان من الملهم رؤية الأفراد تتحد والسلطات المحلية وخدمات الطوارئ تتفاعل بسرعة لدعم المحتاجين، فإن الحقيقة هي أن أحداث الطقس الغريبة مثل تلك التي تحدث في لندن وحول العالم يجب أن تكون دعوة للاستيقاظ تحفزنا جميعا على اتخاذ إجراءات مناخية أكثر طموحا. وعلى الجانب الآخر ارتفعت حصيلة ضحايا الفيضانات التي وقعت في مدينة تشينغتشو بوسط الصين إلى 63 قتيلا، وذلك في الوقت الذي يستعد فيه المواطنون في مناطق بالصين
لمواجهة عواصف وارتفاع منسوب المياه المحتمل. وكانت مدينة شينغتشو التي يبلغ تعداد سكانها 9 ملايين نسمة قد تضررت بسبب مياه الفيضانات الأسبوع الماضي، وتحولت طرق مؤلفة من عدة حارات لأنهار، مما أدى لطفو السيارات، وغمرت مياه الفيضانات مترو الأنفاق، مما أدى لمحاصرة المئات بصورة مؤقتة في القطارات والأنفاق. واستمرت عمليات إزالة آثار الدمار خلال نهاية الأسبوع، حيث ارتفعت حصيلة الضحايا مع اكتشاف مزيد من الجثث في مترو الأنفاق والأنفاق التي غمرتها المياه. ولم تسلم الدول العربية من تغيرات المناخ القاسية، وخاصة الجزائر واليمن، حيث شهدت الجزائر هزة أرضية بقوة 3.5 درجة ضربت ولاية ميلة بالجزائر. وفي اليمن أمطار غزيرة وفيضانات تتسبب في قتلى وجرحى وأضرار واسعة في البنية التحتية، ومخلفة أضرارا جسيمة. وذكر أن التقارير الأولية تشير إلى أن أكثر من 22 ألف شخص قد تأثروا حتى الآن، معظمهم من النازحين داخليا. وأوضحت التقارير أن الأمطار الغزيرة تسببت خلال الأيام الأخيرة في سقوط العديد من القتلى والجرحى، فضلا عن إلحاق أضرار واسعة النطاق بالبنية التحتية والمنازل والملاجئ. وفي محافظة عدن تأثرت 1067 عائلة نازحة في 7 مواقع للنازحين في مديريات دار سعد والمعلى والبريقة بعد هطول أمطار غزيرة. وتم قطع الطرق الرئيسية بين المناطق مؤقتا بسبب ركود المياه. وفي محافظة لحج وبشكل رئيسي في منطقتي توبان وطور الباحة، تشير التقديرات إلى أن 679 أسرة نازحة بحاجة إلى الغذاء والمأوى والمواد غير الغذائية ومساعدات المياه والصرف الصحي بعد أن دمرت الأمطار الغزيرة مساكنهم. أما في محافظة أبين فقد تضررت 638 عائلة من الأمطار الغزيرة، وهي بحاجة إلى الغذاء والمأوى والمواد غير الغذائية والمياه والصرف الصحي والنظافة الصحية. وأصدر المركز الوطني للأرصاد الجوية اليمنية تحذيرات من فيضانات مؤخرا، ونصح المواطنين وسائقي السيارات بتوخي الحذر، حيث من المتوقع استمرار هطول الأمطار في الأيام المقبلة، فنسأل الله تعالى السلامة والعافية فيما هو قادم. عزيزي المشاهد، وصلنا لنهاية الفيديو. إن وصلت إلى هنا لا تخرج قبل أن تذكر الله وتصلي على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. دمتم بخير وإلى اللقاء.